السلام عليكم. اليوم غادي نبداو تصحيح السلسله رقم 5 من درس معادلة مستقيم. اذا قبل ما ندوزو للتصحيح نديرو تذكير اولا بشنو هي معادلة مستقيم. اي مستقيم في المستوى، اذا عندي مثلا هذا المستقيم نسميه مستقيم دي، ممكن نكتبو او نعبر عليه رياضيا عن طريق معادلة تكتب على الشكل التالي. دي المعادلة ديال المستقيم دي هي y تساوي mx زائد b، بحيث m هو ميل المستقيم و p هو الأرتوب عند الأصل. x و y هي إحداثيات النقاط التي تنتمي لهذا المستقيم. بالنسبة للتمرين الأول، في المعلم أويجي نعتبر النقط A أفصلها 1 وأرتبها 4، النقطة B أفصلها 2 وأرتبها -3، والنقطة C أفصلها -1 وأرتبها 2. السؤال الأول، حدد ميلي المستقيمين AB و BC. كنا شفنا أن المعادلة ديال المستقيم، أي مستقيم في المستوى، كتكتب على شكل y تساوي mx زائد p. في السؤال الأول من التمرين رقم 1 غادي نحاول نلقى القيمة ديال العدد m، هذا الميل هذا. المعادلة ديال المستقيم AB تكتب على شكل y تساوي mx زائد p، والمعادلة ديال المستقيم BC y كتساوي nx زائد q. m هو ميل المستقيم AB و n هو ميل المستقيم BC. p هو الأرتوب عند الأصل ديال المستقيم AB و q هو الأرتوب عند الأصل ديال المستقيم BC. أولا باش نحدد الميل ديال المستقيم AB، كنعرف أن المستقيم AB يمر من النقطتين A و B. إذا كيف ما شفنا في الدرس، الميل M غادي تكتب على الشكل التالي: YB ناقص YA، يعني الأرتوب ديال B ناقص الأرتوب ديال النقطة A على الأفصول ديال B ناقص الأفصول ديال النقطة A. هنا الترتيب مهم، إلا بديت ب B الفوق خصني حتى هنايا لتحت نبدا بالنقطة B. ومنه يعني انطلاقا من التعويض، YB هو الأرتوب ديال النقطة B اللي هو -3 ناقص YA اللي هي 4 على 2 ناقص 1، يعني XB ناقص XA اللي هو 1. ومنه ممكن في الآخر نلقى M كتساوي -7. إذا المعادلة ديال المستقيم AB تكتب على شكل y تساوي 7 ناقص 7x زائد b. دابا بقى لينا في السؤال التالي نحدو العدد b. ننتقلو دابا للمعادلة ديال المستقيم BC. المستقيم BC كيمر من النقطة B و C، إذا ممكن نستغل هاد جوج ديال النقط باش نلقى الميل n. إذا الميل هو YB ناقص YC على XB ناقص XC، أو ممكن نكتب YC ناقص YB على XC ناقص XB اللي كتساوي -3 ناقص 2 على 2 ناقص 1، لأن XC هي -1. في الأخير غادي نلقى -5 على 3. وبالتالي المعادلة ديال المستقيم BC تكتب على شكل y تساوي -5 على 3، هذا هو العدد n x زائد q. ننتقلو دابا للسؤال الثاني اللي هو تحديد المعادلتين المختصرتين للمستقيمين AB والمستقيم BC. إذا انطلاقا من السؤال السابق لقينا أن المعادلة للمستقيم AB هي y كتساوي -7x زائد b. بقى لينا نبحثو على القيمة ديال العدد b. إذا نحدد قيمة العدد b اللي هو ميل اللي هو الأرتوب عند الأصل ديال المستقيم AB. بما أن النقطة A تنتمي للمستقيم AB، لأن المستقيم AB كيمر لنا من النقطة A، المستقيم AB يمر من النقطة A. إذا إلا كانت النقطة A كتنتمي للمستقيم فهي تحقق هذه المعادلة هذه، بمعنى YA يعني الأرتوب ديال A كيساوي -7 في الأفصول ديال A زائد العدد B. وبما أن القيمة ديال XA و YA قيم معروفة غنعوضهم في المعادلة، غادي نلقى أن 4 كتساوي -7 في 1 زائد b. وبالتالي هذه معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد اللي هو b. ممكن نلقى القيمة ديال العدد b اللي هي 11، يعني غنحول -7 الطرف الآخر تولي عندي b كتساوي 4 زائد 11. إذا الصيغة ديال المعادلة المستقيم AB تكتب على الشكل التالي: y كتساوي -7x زائد 11. ننتقل دابا لمعادلة المستقيم BC. كنا لقينا أن الميل ديال المستقيم BC هو -5 على 3، إذا المعادلة تكتب على شكل y تساوي -5 على 3x زائد q. في هذا السؤال هذا غادي نلقاو القيمة ديال العدد q. بما أن النقطة C كتنتمي للمستقيم BC، لأن المستقيم BC يمر من النقطة C، إذا فهي تحقق المعادلة. ومنه YC
تساوي ناقص 5 على 3 إكس سي زائد كيو، لأن سي نقطة تنتمي للمستقيم بي سي. وهنايا غادي نلقى القيمة ديال العدد كيو، لأن إكغيك سي و إكس سي هي قيم معلومة. غنعوض إكغيك سي اللي هي القيمة ديالها 2 و إكس سي هي ناقص 1، غادي نلقى في الأخير أن كيو كتساوي 11 على 3. هذه معادلة من الدرجة الأولى بمجهول الوحيد اللي هو كيو. ومنه المعادلة ديال المستقيم بي سي تكتب على شكل إكغيك كتساوي ناقص 5 على 3 إكس زائد 11. إذا ننتقل للسؤال الأخير. قال لك هالنقط دي اللي عنده صفر 4 و أو اللي عندها صفر 11 كتنتمي للمستقيم أ بي. أول حاجة باش تكون واحد النقطة كتنتمي للمستقيم أ بي خصها تكون كتحقق المعادلة ديالو، بمعنى خص كل الأرتوب ديالها يساوي الميل في الأفصول ديال هذيك النقطة زائد الأرتوب عند الأصل. حنا عندنا المعادلة ديال المستقيم أ بي هي كالتالي: إكغيك تساوي ناقص 7 إكس زائد 11. وبالتالي باش تكون النقطة دي تنتمي للمستقيم أ بي خاص تكون ناقص 7 إكس دي زائد 11 تساوي إكغيك دي. مفهوم؟ يعني باش أنا نعرفها واش كتنتمي ولا لا غادي نحسب ناقص 7 في إكس دي زائد 11. إلا لقيتها كتساوي إكغيك دي بمعنى الأرتوب ديال دي اللي هو 4، هذاك يعني أن دي تنتمي للمستقيم أ بي. لقيت القيمة ديال ناقص 7 إكس دي زائد 11 تخالف إكغيك دي، هذا يعني أن النقطة دي لا تنتمي للمستقيم أ بي. نحسبو دابا ناقص 7 إكس دي زائد 11. ناقص 7 إكس دي زائد 11 كتساوي ناقص 7 في صفر، لأن إكس دي هو هذا هو الأفصول ديال النقطة دي، صفر زائد 11 اللي هي صفر زائد 11 اللي كتساوي 11. 11 تخالف القيمة ديال إكغيك دي اللي هي 4، هذه تخالف القيمة ديال إكغيك دي. إذا هذه النقطة دي لا تنتمي للمستقيم أ بي. النقطة دي لا تنتمي للمستقيم أ بي. ننتقل دابا للنقطة أو. نفس الشيء غادي نحسب ناقص 7 إكس أو زائد 11 ونشوفها إلا كانت كتساوي إكغيك أو، هذاك يعني أن النقطة أو تنتمي للمستقيم أ بي. كانت هذه القيمة هذه تخالف إكغيك أو اللي هي 11، هذاك يعني أن النقطة أو لا تنتمي للمستقيم أ بي. ناقص 7 إكس أو زائد 11 هي ناقص 7 في صفر، لأن إكس أو هي صفر زائد 11 اللي كتساوي 11، و11 هي القيمة ديال إكغيك أو، هذه هي إكغيك أو يعني الأرتوب ديال النقطة أو. وبالتالي لقيت أن هذه النقطة أو تحقق المعادلة المختصرة للمستقيم أ بي، ومنه أو نقطة تنتمي للمستقيم أ بي. إذا هنا غادي يكون التمرين رقم 1، نشوفكم في التمرين رقم 2.